صباح الخير الوالد. صباح الخير. واش انت اللي صباح عليك على شي خير؟ واش هذه الربعه ديال العشية وانت عاد تقول صباح الخير؟ كي درت لها صباح الخير؟ كي درت لها؟ ولاش غادي نوض بكري؟ ما كاين ما يدار. علاش ما كاين ما يدار؟ واش اللي يدخل حتى الربعه الصباح غادي تفرو؟ واسي ونوض تخدم على راسك راه ما بقيتيش صغير. فينا هي هاد الخدمة الوالد، واش حنا كرهنا؟ انا ما تجي تقلب هي عليك، وانت تخدم على راسك الا بغيتي تخدم، وانت عام مريح مريح ولا كنت. يلا ريح هنايا انا غادي نمشي. مازال خصنا غير نهضمو. شحال الخدمة درتي؟ شحال الخدمة؟ لا خدمة لا والو، ملي توجد الفلوس غادي نعطيها لك. انا درت معاك الفلوس تكون واجدة اليوم. هذه ماشي خدمة الرجال اللي درت معانا. شحال غادي يقتل كاع؟ واحد جوج ثلاثة، النهاية ديالك غتموت. صافي هادشي اللي بغيتي. اليوم غادي نسالي معاك. سير خدم. فين با كامل؟ اهلا خويا عصام. لا اخويا. كي داير اخاي عصام؟ مزيان. صحة مزيان الدنيا. فين؟ فين اصاحبي؟ شنو؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. رغم انت كي الحال اخويا؟ ضروري. واش انت كتبيع وتشري هنا؟ وانت تتشوف اخويا عصام، مشى الوالد للدار وخلاني هنا. فين هما الدراري؟ الدراري راهما كيسينوا في الطوموبيل، غير طلق راسك. صافي اصاحبي، غير جي الوالد انا معاك. لا لا ما تعطلش اخويا فهد اليوم. صافي اخويا. شي كهرباء. خوك راه زاوية الصباح. عصام ويلي ما عرفنا عرفتك اصاحبي. صافي حنا كنسير. صافي سير أخويا. السلام عليكم. اجي انت، وشكون هذاك اللي كان معاك هنا؟ شكون غادي يكون الوالد؟ غير واحد ال client بغا كارو. اييه، وكي داير البيع الشرا مزيان؟ وشوية الوالد شوية. يلا دور معايا باش نمشي، راه الدراري صحابي كيتساينوني. واش ما كنحشمش انت تقول لي دور معايا؟ واش انت اللي خصك تدور معايا ولا انا؟ ومن ناقص من هاد التدويره كاع، حيد الوالد. صافي غادي بلاتي. اش عندك هادشي هنايا؟ تدوي ماك. لا والو الوالد، ما عندي والو. انت اش عندك هنايا؟ انا ما عندي والو الوالد. تعال نشوف هاك يا وليدي، يا فرماج وجه الفرماج. انت باش ما دير دابا صافي وصلنا للشباره. تدوي مالك ساكت؟ واش ما سمعتيش اش كنقول لك انا ولا؟ وراه غير ديال واحد المراة اش من مرا ولا راجل الله يهديك. يا ولدي الخلا بيدو، واش انا مخلي بشر ولا سوسة هاد الحانوت؟ انت واش باغي تخليني ولا مالك؟ وراه ما كلينا والو الوالد. انت اش من ما كليت والو الله يهديك. راه مرتني الوالد هاد الصباح هذا، حيد خلينا نخرجوا الوالد. اجي لهنا، فين غادي؟ نمشي عند الدراري واش صحابي. الصباح؟ راه دوز لهنا سيدي الله يرحم والديك، دوز لهنا بركة ما تغوت عليا بلاتي عليك. واش حنا قلع قلع داك السبردينه، شوف قلع. علاش غادي نقلع الوالد؟ قلع السبردينه، قلت لك قلع السبردينه صافي. علاش غادي نقلع الوالد؟ غنقلع وربي كبير. انا الوالد هانا هيا. تقلع اسيدي مالك؟ ها انا هانا هانا، وزعما دابا زعما ما درتهاش، راه درتها. زيد الاخرى. اش غنديروا؟ وانت الوالد. زيد الاخرى وربي كبير، غير زيد دابا بلا ما فيك ثقة كاع. الوالد على التقشاي. ما نثقش انا راه كاع ما نثقش. والو الوالد شنو؟ تطلق اسيدي مالك تتغوت. هاي هاي يا الخلايا، واش دابا ما لقيتي ما الخدمة عاد تشبرني؟ واش هذه الخدمة ولا شنو هذه النكاوي هذا؟ وراه هذوك الفلوس ديالي الوالد. هي الفلوس ديالك، الفلوس ديالك ودايرين مسوردينا. ولا الوالد وغير الجيب عندي متقوى طاحوا جاو في السبادرين. مزيان درت لي، يلا روح عليا. والله روح عليا ما باقيش الحانوت ما كاع. عندي غرض بك انا كاع. شنو ندير معكم دابا؟ والزعيم هي ما تخسرنا شيء، من اليوم رحنا معك وغادي نعجبوك ان شاء الله. شنو الزعيم بان لك فاشل؟ قتلوهم ولا؟ انا بان لي فيه ما يخليهم، غادي نحتاجهم. اللي بان لك. شتي انا اليوم ما غادي نقتل حتى واحد فيكم، ولكن اللي حصل فيكم خائن. صافي ساليتو مع هذاك؟ صافي المعلم راه حنا سالينا معاه. مزيان، صافي خينا يستاهل القتيله. صافي يا الزعيم، تا هو كمعدي علينا. صافي الدري واجدين؟ صافي اخويا حميد، يلا ننفذوا الخطة ديالنا، حنا واجدين. اخوك العبيرة ديما واجد. واش خطه مدروسة 100%؟ الا كامل، واش حنا دابا كنلعبوا؟ احمد صافي اخي حامد. يلا ها الباقي يلا. غير راسك. اكون هاني، ما تخافش على اخوك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اعطيني الصبر هيدي. عصيري كاشير. شنو خاصني نقول؟ بكيت مرة أخرى. قرعة الشوكولاتة جمع عليها هادشي. حسب لي شنو هنا. السلام عليكم. عليكم السلام. واحد باكي المركز اخويا. وعينا خلينا نسالي مع السيد ونشوف شنو خصك. فين هو هاد السيد اصاحبي؟ انت وقيلا مراد. الله غافر. السلام عليكم. خويا واحد الروشاج ديال 10 دراهم. عينا خلينا نسالي مع السيد ونشوف نعطيك اللي بغيتي. وفين هو هاد السيد؟ واش كتحماق عليا ولا كتهبل عليا؟ راه هاد الفلوس انا مشيت بحالي وبقيت الشاري هذا الروش. واحد مربوره اخويا الله يحفظك. عينا اخي واحد الدقيقة نسالي مع السيد ونشوف شنو خصك. فين هو هاد السيد اصاحبي؟ واش كتدخل لينا ولا؟ حتى الله حتى مريض في راسك بالله. وغير هني راسك السي سعيد، ما كيشوفني حتى شي واحد من غيرك انت. كيفاش؟ شكون انت؟ انا عفريت. كيفاش عفريت؟ كيف ما كتسمع، وانا جيت لعندك باش نلبي لك جميع الطلبات ديالك. امر شنو خصك؟ الحمد لله في هاد الساعة الخير موجود، ما خصني حتى حاجة. ولا عندك الدنيا طلب في الاخرة، شنو خصك؟ الحمد لله في هاد الساعة ما خصنا حتى حاجة، نتمناو ان شاء الله الجنة. ساهله معنا، نطلب منك دقيقة واحدة، غمض عينك. غمض عينك. شباك لباك كلشي بين يديك، افتح عينيك. هاك شم الريحة الجنة، قل بسم الله. بسم الله. Oui. Entrez. تفضلوا. كنظن انكم في راسكم علاش اليوم جمعتكم هنا. كيبان لي واقيلا راكم عارفين شنو واقع في المدينة هنا. اسعد ال commissaire، خدمتنا حنا دايرينها. Alors هاد الشكايات اللي غرقونا هنا في الكوميساريه، شكايات ديال الكوكايين، شكايات ديال الاختطافات، شكايات ديال بالعافية المصائب كاينه في البلاد، وانتم جايبين الدنيا اخبار. ماشي هذه الخدمة ديالكم اللي خصكم ديروا، راكم ما قايمينش بالخدمة ديالكم هي هذيك. سعادة ال commissaire، الواجب ديالنا راه كنديرو. وانتي شنو خبرت لنا بالنسبة للعصابه اللي كلفناك بها؟ لحد الان سعادة ال commissaire متبع كل الخطوات ديالهم، ولكن مشكل واحد مازال عندي هو ما وصلش للزعيم. مزيان، هذا خبر مزيان، ولكن نبغي ان نتوصلوا بنتائج كاملة ونعرفوا العصابة كاملة. كنوعدك سعادة ال commissaire بلي هاد الزعيم غادي نوصل ليه في اقرب وقت. سمعيني مزيان، في حالة ما لو وصلتيني الرايس ديال العصابة كنوعدك شهر ديال ال congé و en plus مكافاة عمرك ما حلمتي بها. شرف كبير لي هذا سعادة الضابط، وان شاء الله ما يكون غير خير. اذا نتمنى هذا الموضوع لقاو له حل في اقرب وقت. يمكن لكم تفضلوا. ايه، وهذا الشيء نبغيه في اقرب وقت. الحرارة عندكم هنا صاحبي. جمال جمال، واقيلا مخسر هاد الليلة، واخا نعس حتى الصباح ونتفاهمنا. عندنا شي حاجة زايدة على بحالاش؟ شي واحد شي حاجة زايدة. احمد ديك لاكاسا احمد. شتي هادي اللي نسيك ماماك وباباك. شي حاجة زايدة السي، نقول نجيبكم الله كتكمل الجوانات ولا. شنو هادشي؟ هذا راه الكوكايين. يلا هاكا كمل على كمل غادي كتصح ماشي. عايشة عايشة. اجي بعدا كي كيديروا لهاد الشيء هذا؟ البلية راه صعيبة عليكم. حميد قال لك البلية صعيبة علينا، وراه صاحبي حنا مدوزين جماع البليات الا هاد البلية ديال راه دوزناها ورينا غير السكر سنيده ولا شنو يقولوا لها. راه صاحبي بينا اعتقاله السكر. هادي يا ولدي راه غالية عليك هادي. انا غنخسر عليكم شي حاجة وغتعرفوا. هاتي راه صاحبي غير شوية صاحبي، غير شوية راه غالية عليكم. هنا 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 دابا غالي علينا. غير شوية راه ما تعرفش. قيس بعدا قيس بعدا صاحبي قيس. هاكا ولدي بعدا شنو هاد المصيبة؟ قيس الطحين قيس هذا الطحين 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 هذه راه كتجيب 20 خنشه الطحين. لا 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 والله اعتق اخي زيدنا شي شوية الميمه اخي اعتق. زيدكم طلعوا الفلوس اصاحبي، طلعوا الفلوس. هاك اخي هاك راه 10 دراهم. هذيك سير شري بها شي كويزه، واش فهمتيني ولا؟ اما هذه يا ولدي راه غالية عليك. غالية؟ وشحال الطحين غيوصل كاع؟ هذه راه كتسوى 60000 فرنك. كيفاش؟ اش كتضحك علينا ولا تتهبل علينا ولا شنو؟ دابا واش ديروا؟ والله يعاوننا ويعاونكم، راه ما مساليش لكم دابا. يلا طلقتك فلوس اصاحبي، ما سخيتيش بيها ولا؟ شكون اللي تيسخى بالفلوس اصاحبي؟ عطية عطية احمد عطية عطية عطية. يا خويا احمد شوف شوف. يلا هكا. داير بحالو بحال الخريات ديالي يحلو. داكشي ناضي ولا؟ انا معروف. واش مازال معي؟ واش هرستي البوله؟ شكون اللي عطاك البوله؟ واش عندي غنروح هنا؟ رجع على سيدي، رجع مرض عليا سيدي، خرج عليا والله، خرج عليا والله، خرج عليا. واش البارح جيتيني شكرا ولا ما عندنا زاد رد عليا سيدي، رد عليا، رد عليا، رد عليا، خلي واحد يرد عليا، رد عليا. ايوا هذه اللي ما حبيتش نوكلوهم ونشربوهم وبالتالي اذا ما كنتش عارف هذا ولد هذا انا ساكت عليك اليوم والله. بحال الباكيط اخويا عيسى. شنو هادشي اخويا عيسى؟ شي حاجة غادي تعجبك اخويا كمال. عطي راه يديك لهنا، راه يا اخويا عيسى اقلب لي يديك اصاحبي. يلا تنشوى كيما ندير له؟ انا غادي نوريك كي كيدير له. شوفني مزيان، شوف مزيان اش كيديروا له. شوف هكا حاجة سهلة. يلا هادشي واعر اخويا عيسى، من دبرتو عليه؟ انت غير سولنا من دبرنا عليه وما زعما تكون معانا والو. الله يخليها على الله اخويا حميد، راه جرى عليا الوالد من الدار. كيفاش؟ علاش جرى عليك من الدار؟ ما عرفتيش علاش، طلعت له براسو لا خدمة لا خدمة. وحتى انت صاحبي عيقتي ديما داخل سكران للدار. واه راه تعيقتي على الوالد اصاحبي. والله يسمح لنا من الوالدين كيبقاو يتامروا علينا باش يكبرونا، باش حنا نعاونوهم في الزمان. ساعة حنا ملي كنكبروا كنزيدو غير نمرضوهم في راسهم. الله يسمح لنا من الوالدين. اضرب اصاحبي، اضرب، هذا احسن لك اصاحبي، انت الله يهديك. خلي عاوتاني بلاتي عاوتاني العشية عاوتاني نشوف مزيان. ياك لاباس اخويا احمد؟ عيان شوية اخاي عيسى مصطفى. شحال كيدير هاد العجب اخويا عيسى؟ واش السير الكيكه هادي كتسوى 600 درهم؟ ها 600 درهم واش تفلى عليا صاحبي؟ وراه عنده الصح اخويا كمال، راه حنا ماشيين وحنا كنزيدو نغرقو. فين كدير هاد 600 درهم هاد الميكا صاحبي؟ ما غادي نبقاو نجيبو الفلوس، راه كلشي عاق بينا. وعلى هاد الحساب هذا خصنا نبقاو ندبرو شي طرق جديدة باش نبقاو ندبرو على الفلوس. الدراري خصنا نفكرو في هادشي اللي كنديرو، راه هادشي غير خرج علينا. خصنا نفكرو كيفاش نقطعو هاد البلية. هاد الهضرة خويا احمد كان خصك تقولها لنا في الاول، اما دابا راه فات الفوت. لا ما فاتش الفوت، مادام ما جاتش الموت حياتنا ولات ظلام، ولينا غير تايهين في هاد الدنيا، ما شادين حتى طريق. عقلتو نهار اللي بدينا نحميو كارو مور كارو، تا ولينا كيما الحشيش الشيشة والشراب. ضيعنا حياتنا وجيبنا ولكن حتى صاحبنا. ساعة حنا زدنا تبلينا بهاد الكوكايين. وخصنا نلقاو شي حل الدراري، خصنا نلقاو شي حل. وانا اللي 15 عام بليا اخويا احمد، صعيب باش تقطع في نهار ولا في شهر. يمكن يكون ما لقيناش اللي يمد لنا يد المساعدة ويقول لنا هادشي اللي كنديروه راه ماشي هو اللي غادي يحل لنا المشاكل ديالنا. يمكن يكون الفقر والمشاكل هي اللي خلاتني نكذب باش ننسى. ولكن منين كبرت تبينوا لي بزاف ديال الحوايج اللي خلاوني ندم على النهار اللي درت فيه كاع فمي. هادشي كلشي اللي قلتوه راه صحيح، ولكن الغالب الله حنا كرهنا نخرجوا من هاد البلية هادي. الله يهدينا اخوتي. حماد حماد راه 3 مع الحد باشا. خاي فين ماشي؟ شنو السؤال هذا؟ نمشي فين ما بغيت. من حقي نسولك راه انت خاي او لا؟ الصباح هذا مالك مبرزطاني مالك؟ شنو باغا؟ اخاي ديك الدراري اللي كتمشي معاهم راه ما صالحين لك شي. دابا انت غادي توريني الدراري اللي صالحين لي واللي ما صالحين ليش. وسيري دخلي ديها في قرايتك وبعدي مني انايا. اختي انا عارف مصلحتي وعارف شنو كندير، انت هي اللي ديها في قرايتك. اخويا ما عندنا عين ما خصناش النهار اللي ماتوا والدينا وصاوك علينا هرب تهلا فينا. واش انا ما كنتهلاش فيكم؟ لا انت كتهلا فينا، ولكن اخاي انت ما كتجلسش معنا، ما كنعرفوكش فين كنمشي. اسمع اخويا انا راني خدام وراه ما عنديش الوقت باش نبقى النهار كامل وانا جالس معاكم. المهم هو ديوها نتوما في قرايتكم. والله خويا حد ما كاينه واحد الميزة مي بالنسبة ليا المليون الفوق. مالك خويا احمد؟ ياك لاباس اخويا؟ مالك ياك لاباس؟ قلنا مالك اخويا؟ هادو يا صاحبي رانا صحابك ولا تخبي لنا شي حاجة صاحبي؟ حامد نتوما ما عارفين والو. حامد نتوما ما عارفين والو. اش غادي نعرفوا اخويا احمد؟ انت باين اخويا احمد مخبي علينا شي حاجة. اقول اصاحبي راه بغينا نعرفوا شنو كاين اصاحبي. شنو هادشي؟ ايجا هاد حامد، نتوما ما عارفين والو. حامد، نتوما ما عارفين والو. سلامتك اخويا. ما برد اخويا حميد؟ نعم يا اخي حميد. قول لي شنو كاين، ما تخبيش على صاحبك، راه حنا خوت. انا حميد راه قلنا لك ما كاين والو. حميد حمد ما تخبيش عليا، انا عارف اللي كاين، انا عارف باللي انت مريض. حميد راه دارنا معاك ودوينا معاك. حميد راه ما مريتش يا صاحبي، وما مريتش يا حميد. كيفاش ما مريتش يا صاحبي؟ كيفاش ما مريتش؟ هادشي هذا منين جا صاحبي؟ هادشي هذا منين جا؟ منين؟ الدم هذا منين جا صاحبي؟ اعترف معايا خويا شنو كاين. احمد صاحبي صراحة نقول لك شنو كاين اخويا احمد، راني بحال خوك. راه ما كاين ما نخبي عليك اخويا. البارح مشيت للسبيطار، قال لي الطبيب ما عرفتش واش تنكتاش. كيفاش؟ وعلاش؟ وقع عندي الريام تقوم اخويا حميد.